عفوا، البضاعة المباعة لا ترد ولا تستبدل. كم مرة قرأت هذه اللافتة في كثير من المحلات التجارية؟ كثير صحيح؟ هل خطر في بالك أن تلك المسألة لم يدعها ديننا الحنيف؟ هل تخيلت أن ينزل فيها وحي من الله ويتكلم فيها النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، خلك معي وتابعني للأخير لأن هناك شيء مهم جدا سوف أطلبه منك. أنا المقداد السلمي وأشكرك على بقائك. خلق كريم من أخلاق التاجر المسلم المتميز عن سائر التجار، يجب أن تفتخر كمسلم بهذا الخلق والأجر العظيم المترتب عليه. الإقالة، فسخ العقد، أن يشتري أحدهم شيئا ثم يظهر له عدم حاجته إليه فيطلب الإقالة وفسخ العقد، يعني السماح برد البيع أو استبداله. نعم، الكثير من الناس قد يتسرع بشراء بضاعة ثم بعد ذلك يتأمل فيجد نفسه نادم على هذا البيع ويتمنى لو أنه لم يفعل ذلك، فيأتي للبائع ويطلب منه أن يقيله في هذا البيع ويرد عليه السلعة المشتراة، فيصطدم بتلك اللافتة القبيحة أو برفض التاجر وإن لم يعلق هذه اللوحة. كم منا حصل له هذا الموقف وتمنى لو أنه قابل خلق جميل من التاجر يرحب برده للبيع طالما لا ضرر فيه عليه من ذلك. ذكره إذن بالأجر العظيم الذي سيناله. بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما أقال الله عثرته يوم القيامة. وإنما كانت الإقالة مشروعة لما فيها من التيسير على الناس وتخليصهم مما يظنون أنه ورطة يندمون على الوقوع فيها، فقد يعقد أحدهم عقدا ثم يرى أنه مغبون فيه أو أنه ليس بحاجة إليه فيبقى في غم وكرب، ويكون في إقالته من هذا الغم تنفيس لكربه وتفريج لهمه، وفي ذلك من الأجر ما فيه. والأصل أن البيع عقد ولا يحق لأحد طرفي العقد فسخه بدون رضا من الطرف الثاني، لأن البيع قائم على التراضي. لكن السؤال: هل يمكن للبائع مثلا أن يطلب فرقا في المال فيرد السلعة ولكن بمقابل أقل من سعر شرائها؟ الجواب: نعم، لا بأس بذلك طالما تراضى على ذلك البائع والمشتري، ولكنه لا يسمى ولا يعتبر إقالة، وإنما بيع جديد تحول فيه كل طرف للطرف الآخر، فالبائع أصبح مشتري والمشتري أصبح بائع، ولكنه يؤجر عليه كذلك إن كان فيه تنفيسا لكربة أخيه وعدم استغلال لموقفه. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. أذكر ذات مرة قمت بإنجاز صفقة بالنسبة لي كانت هامة جدا، وبعد طول عناء وأخذ وعطاء أنجزتها بفضل الله عز وجل. لكن بعد أيام قليلة راجعني المشتري وطلب مني إعفاءه من هذه الصفقة. صراحة ترددت بشدة في الموافقة لأني كنت قد تصرفت في أرباح هذه الصفقة لسداد بعض الالتزامات، لكن فكرت وقدرت واسترجعت وحوقلت فلم أجد أمامي سوى الموافقة على الرجوع في هذا البيع. مع أني أستطيع أن أنفذه وافقت على مضض. بعد موافقتي وعند لقاء المشتري وجدته في فرحة غامرة وسعادة وابتسامة وهو يقول لي: بصراحة لا أرغب في إلغاء التعاقد ولا العودة عن الشراء. قلت: طيب لماذا إذن طلبت ذلك؟ قال: ظننت أني استعجلت في الشراء وشعرت أنها صفقة خاسرة بالنسبة لي، فقررت أن أطلب منك العودة. وقلت في نفسي: إذا وافق المقداد على العودة أو على التنازل عن البيع يعني أنها صفقة جيدة فأتمسك بها أكثر. أما الآن حتى لو طلبتني زيادة أنا متمسك بهذا البيع. إنا لله. بغض النظر عن هذا الرجل والتردد في أخذ القرار الذي لا أحبذه، فإذا عزمت فتوكل على الله. إذا كنت تاجرا مسلما ورجل أعمال ذكي صدقني يجب أن تستغل هذا الخلق الكريم لصالحك وتظهر لعملائك، لا أن تنفرهم من التعامل معك. بالعكس، رحب بكل طرق الإرجاع أو الاستبدال، بل وضعها كسياسة واضحة لخدمة العملاء، وستجد والله البركة والخير الوفير والذكر الحسن. لذلك بالتأكيد لديك قصة عن هذا الموضوع أو مررت بهذا الموقف، سواء كنت فيه بائعا أو مشتري، فضلا شاركني به في التعليقات، سأستفيد منه كثيرا وسيسعدني كذلك. لا تنسى الاشتراك في قناة أكاديمية سنام لتحقيق الثراء وتفعيل زر التنبيهات ومشاركة هذا الفيديو لتشاركنا الأجر. ألقاكم على خير.